السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة عالم أم محمد رضا. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم بسبوسة فردية بالكريمة ديال الحامض، كتجي من ألذ وأروع ما يكون. كما كتشوفوا معايا تتجي معلكة وكتجي بنينة بزاف، وكما كتشوفوا معايا الشكل ديالها تيجي زوين بزاف. وغادي نبداو على بركة الله في المقادير. هنايا اول حاجه غادي نبداو بها ان شاء الله هي الكريمه اللي غادي نوجدوها وغادي نحطوها تبرد لينا، عاد غادي ان شاء الله نكملوا المراحل. بالنسبه للمكونات اللي غادي نحتاج في الكريمه ديال الحامض، هنايا عندي 2 معالق كبار ديال النشا، عندي قشور ديال الحامضه محكوكين، وعندي نص كاس ديال العصير ديال الحامض، عندي 3 معالق كبار ديال السكر سنيده، وعندي معلقه ديال الزبده. هنا من الاحسن تستعملوا الزبده سبيسيال تجي لذيذه في الكريمه. هنايا عندي كاس ونص ديال الحليب بارد، وهنايا عندي ياغوت كريمي. وغادي نبداو على بركه الله. هنايا غادي نضيف المكونات كاملين قبل ما نوضعهم على النار، وغادي نحرك مزيان. كما كتشوفوا معايا كنضيف الحليب، النشا، وغادي نضيف قشور ديال الحامض محكوكين. هنايا انا حكيت كميه كثيره ديال الحامض باش نستعمل حتى في البسبوسه. كما غادي تشوفوا معايا غادي نستعمل فيها قشور ديال الحامض، كتجي من السما بالقشور ديال الحامض تجي لذيذه بزاف. صافي، وكنضيف السكر وكنضيف العصير ديال الحامض باش نحرك هاد المكونات مزيان قبل ما نوضعهم فوق النار باش تنسجموا ليا. صافي، وغادي نوضعهم فوق النار وغادي نبقى مع التحريك الدائم باش ما تلصقش لينا الكريمه، حتى كتولي لينا الكريمه الشكل ديالها كريمي كما كتشوفوا معايا هنايا في الصوره. فتجي رائعه وتيجي الشكل ديالها زوين بزاف والمذاق رائع رائع. صافي، انا هنايا غادي نزولها من فوق النار وغادي نضيف ليها معلقه ديال الزبده. هذا هو القوام ديالها كما كتشوفوا. غادي نضيف لها معلقه ديال الزبده وغادي نحرك مزيان حتى كتنسجم ليا، حتى كتذوب ليا الزبده في الكريمه. صافي، وغادي نغطيها ببلاستيك غذائي، غادي نخليها حتى كتبرد ليا، وغادي نغطيها ببلاستيك غذائي وغادي نوضعها في الثلاجه لما ان شاء الله وجدنا البسبوسه ديالنا. انا بالنسبه للياغوت حتى غادي تبرد ليا الكريمه، عاد غادي نضيف عليها هاد الياغوت كريمي وغادي نطربها اما بالطراب الكهربائي او الطراب اليدوي اللي استعملته. بالنسبه للمكونات ديال البسبوسه ديالنا كما كتشوفوا معايا هنايا عندي معلقه ديال عندي 2 معالق ديال الكوك المحمر اللي حمرته، وعندي قشور ديال الحامض محكوك، وعندي 3 ديال البيضات، عندي 2 معالق ديال السكر سنيده، وعندي هنايا كاس ديال الحليب، كاس لاروب ديال الزيت، وعندي 2 كيسان ديال السميده ديال الحرشه. الدقيق عندي معلقه ديال الدقيق، معلقه كبيره، وعندي 2 خمارات اللي الوزن ديالهم 8 غرام. كما كتشوفوا معايا هنايا غادي ناخذ البيض، غادي نخدم البيض والسنيده مزيان حتى كينسجموا ليا. بالنسبه للعبار ديال الكاس، فانا كنعبر بالكاس ديال العنبه. هنايا من بعد ما خدمت البيض والسكر فانا غادي نزيد الزيت، وغادي نزيد قشور ديال الحامض والكوك والحليب ومعلقه ديال الدقيق،
وجوج كيسان ديال السميده ديال الحرشه وجوج خمارات. فغادي نخلط هاد المكونات مزيان. كما كتشوفوا معايا الخليط تيكون خفيف باش تجينا البسبوسه تجينا طريه، ما تجيناش قاصحه. السميده راكم عارفين تتكون تتشرب. هنايا خديت هاد الليمون ديال ليمون العجيب. هنايا خديت ليمون صغار وكندهنهم بالزبده وترشهم بالكوك اللي حمرته او السميده على حسب المتوفر عندكم. صافي وكنوضعهم في الفران حتى كيطيبوا وكيتحمروا. وانتم غادي تكملوا معايا ان شاء الله المراحل. بالنسبه للسيرو اللي غادي نسقي به البسبوسه، هنايا كما شفتوا معايا عندي 3 ديال الكيسان ديال الماء، وعندي 2 طريفات ديال الحامض، وعندي 2 معالق ديال العصير ديال الحامض. هنايا بالنسبه للسكر فانا غادي نستعمل 5 المعالق ديال السكر سنيده. وغادي نخلط هاد المكونات كاملين مزيان وغادي نوضعهم فوق النار وغادي نخلي السيرو ديالي حتى كيغلى مزيان لمده 15 دقيقه. صافي وكنزولو من فوق النار. صافي انا غادي نوضعو كما قلت لكم فوق النار وغادي لمده 15 دقيقه ومن بعد غادي نزولو. هنايا كما كتشوفوا معايا البسبوسه ديالي طابت وتحمرت كتاخد هاد اللوين زوين. صافي انا غادي نسقيها هنايا في الليمون ديالها. كنسقيوها بالسيرو كما كتشوفوا معايا السيرو كيف كيجي اللون ديالو تيجي زوين والمذاق ديالو تيجي رائع. صافي غادي نسقيهم مزيان هكا بالسيرو وتنخليهم يرتاحوا واحد الساعة تقريبا. عاد غادي ان شاء الله نكملوا المراحل اللي باقين باذن الله. وهنايا كما شفتوا من بعد ما تشربات ليا البسبوسه ديالي هذاك السيرو اللي سقيتها به، فانا هنايا خرجت الكريمه وضفت عليها ياغوت كريمي وطربتها مزيان. صافي وغادي نعمر البسبوسه وتنزين هنايا بالكوك محمر في الوسط. تزيين بسيط. فغادي نستمر هكا حتى غادي نكمل كاع البسبوسه اللي عندي. فكما كتشوفوا معايا الكريمه تيجي المنظر ديالها زوين والمذاق ديالها لذيذ بزاف وتتجي رائعه. وهذه هي البسبوسه الفرديه ديالنا كما كتشوفوا معايا مع الكريمه ومع داك السيرو اللي سقينا به البسبوسه. وكنضيف كنديروا الكريمه من الفوق فتتجي لذيذه ورائعه وتتجي معلكه. كنتمنى من الله ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم وفيديو يستحق المشاهده والتجربه. وكنتمنى من الله ان الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الا عجبكم فيديو توضعوا لي لايك وتشتركوا معايا في القناه. وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.